I'm going there. صباح النور لكل العراقيين. احنا هنا قناة هنا البصرة، راح نلتقي بعدد من المواطنين على الواقع الخدمي، نحدثهم عن الواقع الاجتماعي في هاي المحافظة. نشوف احد المواطنين. الله الله، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. سؤال صغير. شلون صحتك؟ الله يخليك، الله يحفظك. اقول لك طلعت بجون انا. يما جوج، يما يما شلونك؟ بس مباشر. انا اسلم على الموقف. يما شلونك؟ شلونك؟ سؤال واحد وجهه لك. يوم عيد فاصوليا على الغداء بعد جوعان. سؤال واحد. وخرت حمسان. وجهه لك يا بدر. خلينا نشوف لنا مواطن اخر كريم، نحدث عن الواقع الاجتماعي والخدمي. اخوي، اريد سؤال جدا بسيط نوجهه لك، شو تحب توجه رسالة للحكومة العراقية بعد موجه الامطار؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اريد سؤال بسيط نوجهه لك، الواقع الخدمي بهاي المحافظة، شو تحب توجه رسالة للحكومة بعد موجه الامطار؟ اخي، سؤال بس، سؤال بسيط، خلل بالصوت. سؤال بسيط نوجه لك، الواقع الخدمي بمحافظة البصرة خصوصا بعد موجة الأمطار اللي صارت. السلام عليكم. السلام، هلا اخوي. السؤال هذا جدا بسيط، موجة الأمطار اللي صارت بالأمس ارتفعت 30 ملم، شو تحب تعلق على الموضوع؟ خلل بالصوت صاير؟ اسمعني حضرة المصور؟ لا ماكو شيء. بس السؤال انا حبيت اوجه لك، يعني ليش السكتة هاي؟ سؤال بسيط. اخي المواطن، سؤال بسيط نوجه لك، الواقع الخدمي بالمحافظة. الصيان ما شفتك. اخرس اخرس، العفو اخوي العفو، كمل طلب. نواصل جولتنا بهاي المحافظة ونشوف مواطن اخر. لا لا، سنشوف لنا مواطن اخر، مواطن كريم اخر نسأله على الواقع الخدمي بهاي المحافظة. اخي الكريم هنا، بس احب شو توجه رسالة للحكومة بعد موجة الامطار اللي صارت في المحافظة؟ هم عايوين. ياهم. وين بشارع هنا؟ زين، شو تحب توجه رسالة للحكومة المحلية؟ عوادي يوم. بمناسبة موجة الامطار اللي صارت. العوادي. ومنو؟ يوم يا شوي بحني انا عوادي والله. يعني انت هسه ما تحب توجه رسالة للحكومة بعد موجة الامطار اللي صارت في المحافظة؟ انا ما يقول عوادي والله يطقوني. هذا كمل طريقك اخوي. عوادي والله. يلا العفو. وديهم ان شاء الله اذا وصل عوادي اكبهم والله، اكبهم وين ما يطيرون. ان شاء الله ان شاء الله. هاي بس يعني انت اكلكم يا والله عوادي. انت ما عندك رسالة توجهها للحكومة؟ لا لا، قاعد كمل طريقك. عوادي. كمل طريقك. يلا حبيبي. لا روح. يلا نواصل جولتنا بهاي المحافظة ونشوف لنا مواطن اخر. اخي المواطن الكريم، بس تعال ايدك سؤال على واقع الخدمة في هاي المحافظة، يعني بعد موجه الامطار اللي صارت. شو قهر تحب والله. توجه؟ قهر علينا. قهر والله قهر. ايش صاير مثلا؟ شو تحب توجه رسالة قهر والله قهر. للحكومة من وراء الامطار اللي صارت؟ يا اخي قهر قهر والله قهر. عليه من قهر؟ ما ادري، قهر. يعني الواقع الخدمي شلونه في المحافظة؟ قهر والله قهر. بس خليني اقول لك سؤال صغير. مو هذه والله، مو انا بس اخوي، اخوي حبيبي، اخوي والله اخوي. والله هو تقول يا ناس. هو فاصوليا يما يما فاصوليا. اخي فاصوليا يما. انت اخي انت اب جوعان طيب. على الهواء مباشرة. ما فاصوليا. اخوي انت على الهواء مباشرة. يا اخي فاصوليا. خليني اسالك سؤال على الواقع الخدمي. فاصوليا. يعني شلون؟ لا تزعل، شلونك؟ اخبارك؟ فاصوليا. بس اخي المواطن، بس فاصوليا. بس ما رخصتكم، انا احب اوجه لك رسالة. فاصوليا. السلام وينه؟